سلام ومرحبا بكم، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. اليوم جيتكم بواحد الوصفة خفيفة نتاع لحم مجمر في الفرن ورافقته مع لوبيا sautée بالزبدة والمعدنوس والثوم. تبعوا معايا دوك تشوفوا. هنا درت الطبق في الفرن، احتاجيت فيه حبة بصل وواحد 3 ريسان تاع الثوم، قصيتهم على 4 في النص بالطول وعاود في النص بالعرض. و les épices نحتاجو الملح، الفلفل الاسود، فلفل احمر، الزنجبيل وراس الحانوت، voilà morceau تاع الزبدة تانيك، ونص مغرف صغيرة نتاع العسل وزوج وريقات رند. هنايا رفدت le plat تاعي تاع ال four وراني ماشية ندير فيه البصله en lamelles، نديرهم هكا رقاق، نفرشهم من تحت باش هذيك البصله من تحت تتكرمل لي وتطلق لي الحلاوة وذوق الشباب تحت اللحم تاعي. voilà نقصوها كامل باش نعاودو نروحو نحرجو على اللحم تاعنا، نتبلوه، نرفدو les morceaux تاع اللحم نتقبوهم هكا كما راكم تشوفوا بالخدمي باش نغرس فيه les morceaux تاع الثوم و en même temps باش يدخل لي فيه الطياب. انا عندي هادو les morceaux اختاريتهم، واللي تحب دير من جهة تاع les côtes دير من جهة تاع les côtes. voilà راني نرفد هادوك les morceaux تاع الثوم، راني essayer نغرسهم لداخل في اللحم باش نعاود نمر للتوابل. نتمنى كامل تكونوا عيدتوا بخير وعلى خير ولا باس، واللي ما عيدوش هاد العام العقبة العام الجاي ان شاء الله ربي يبعث لهم رزقهم ويعيدوا باذن الله. وهنايا نخلطوا هادو les épices تاعنا ونديروهم فوق اللحم تاعنا و essayer وندخلوهم bien في les morceaux تاع اللحم تاعنا. voilà ن essayer نديرو même في البصله باش من بعد كي نزيدو نمرقو بشوية ما هذيك la sauce تاعنا تجينا متبله وتجينا بنينه، ما يبقالناش توابل غير في اللحم لاخاطرش ما غاديش ندير فوق اللحم الماء. هنايا رفدت هذاك ال morceau تاع الزبدة وراني نحك مليح مليح مع هذوك التوابل في les morceaux تاع le poulet تاعي. ودوك تشوفوا دوك عاود يبقى les morceaux صغير في يديا تاع الزبدة، نزيد نضيف عليه نصف مغرف تاع العسل، عسل عادي، ونزيد نعاود نحك به اللحم تاعي من الفوق باش يعطيه هذيك la couleur ولا شغل يجي مشوي. voilà هذا هو اللحم اللي تحصلت عليه. نعاود نروح نزيد زوج وريقات تاع الرند، وما ننساوش نمرقو بكاس تاع الماء اللي تحب تكون بقيت لها la sauce باش ترافقها مع le plat تاعها. voilà هنايا حطيت الرند ودوك نمرق بالماء بارد عادي، خطراني عدم كلشي هنايا راه بارد. voilà رفدت انايا كاس لخاطر افراد العائلة تاعي يحبوا la sauce ويحبوا يغمسوا، malgré درت لهم لوبيا sautée بصح la sauce هذيك والبصله كامل consomma وها بالصحة والهنا عليهم. voilà surtout البصله تتكرمل وتعطي ذوق رائع. دوك تشوفوا معايا في الاخير la sauce اللي تحصلت عليها. هنايا ندفع هذا le plat تاعي في le four، نقدي له من التحت بدي يطيب ونار متوسطه، وما تحبوا تغطيوه بال papier cuisson زيدوا له papier aluminium اللي تحبه يطيب لها في اسرع وقت. بصح انا ما غطيته ما والو، خليته غير هكاك. من بعد كي طاب لي من تحت حمرته من الفوق. وراني هنايا سلقت اللوبيا خضرة تاعي ولا اللوبيا موشطو، وراني râpé ت هنايا زوج فصوص ثوم و morceau تاع زبدة وراني نقلي فيهم وندبل هذه ça y est اللوبيا تاعي راها طايبه راه شابه. نفوتها في هذيك الزبدة، نزيد لها غير الملح والفلفل الاسود، وفي الاخير كي تدبل لي مليح نزيد لها المعدنوس اللي كنت قطعته رقيق. donc درت غير الثوم والزبده والملح والفلفل الاسود والمعدنوس في الاخير، وتحصلت على لوبيا بنينه بزاف نرافقها مع هذاك اللحم تاعي. voilà نقعدو نخليوها على نار هادية. في الاخير نديرو المعدنوس. ها هو هذا le plat اللي تحصلت عليه. شوفوا la sauce كيفاش جات عندي، كيفاش ولات لي، والله لا ت consomm ات كامل، واللحم راه عندي طايب bien وجا مشوي ورائع. سلام، نتمنى تعجبكم الوصفة وتجربوها. ما تنسونيش بال like. شهية طيبة.